بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بحول الله غادي نحلو دوز اكزرسيس سور ديفلوبمون ليميتي. دونك غادي ندير هنايا رابيل 1 سي ديفلوبمون ليميتي فوزين زيرو دي فونكسيون اكزيال، يعني غادي ندير النشر المحدود تاع الدوال المعروفة الإكسبوسينيس الكونسينيس لاراسين الآلام وفازيناج زيرو. راني داير غير بعض منها اللي راهي هنايا كاينة في التمرين، راني دايرها في الدرس. دونك هادو لي ديفلوبمون ليميتي تسيبوهم كاع تسيبوهم تشوفوا الفازيناج زيرو. دونك نروحو ليكزيرسيس. دونك قال لي ديتيرمين ديفلوبمون ليميتي فازيناج اكس زيرو الوغ دو ان انديكي دي فونكسيون سويفونت. نروح للفونكسيون الأولى اف اكس هي 1 sur 2 plus sinus x. راه عطينا فوازيناج زيرو الوغ دو 3. دونك كي نديرو؟ دونك بما ان قلت لنا فوازيناج زيرو نحطو ديفلوبمون ليميتي تاع السينوس ها هو شاونا الوغ دو 3. الوغ 3 ماشي انا اللي داير هنايا حتى لوغ 7 حبسوا اللوغ على حساب لوغ انديكي على حساب ما يقولوا لي. دونك سينوس اكس الوغ 3 اكس ناقص اكس اس 3 على 3 عاملين 3 عاملين نحطها 6 وهي هنا شنو راح ندير؟ وهنا نديرو زائد طول اكس و 3. هذا الطول معناتها نحبسو نديرو مع التالي الافان، معناتها ما نديباسوش اكس بيسونس 3. ستاديك كي تعطيكم اكس بيسونس 4 ولا 5 ما نكتبوهاش. طول معناتها نحبسو على اكس، ما نديباسوش اكس بيسونس 3. نروح نديرو ديفيزيون اكليديان. هنا كاين نقطة مهمة، دونك اللي تفرقوا بين ديفيزيون اكليديان تاع ديفلوبمون ليميتي و ديفيزيون اكليديان تاع لي زانتيغرال. ديفيزيون اكليديان تاع اللي راني ابليكو في الديفلوبمون ليميتي يكون وفق القوى المتزايده، يعني هذا الحدود اكس بيسونس تكون طالعه 2 بلس اكس بلس اكس 3 اكس بيسونس 3 سور 6. بس بار كونت في الديفلوبمون ليميتي تاع لي زانتيغرال نديروه وفق القوى المتناقصه، يعني نكتبوا من اكبر اس الى وجوه هذه، نكتبوا من اكبر اس وجوه هذه. دونك ديفيزيون كريدين ها هو نقسم الاول مع الاول تعطيني ان دومي، نضرب ونعكس في الاشاره. ان دومي في 2 واحد تولي ناقص واحد، ان دومي في اكس تولي ناقص اكس سور 2 ناقص اكس اس 3 على 12 تولي زائد اكس اس 3 على 12. نروح نجمع بيناتهم، هذا يروح مع هذا ويبقى لي غير هذا وهذا. نعاود نكرر العمليه، ناقص اكس كاري سور 2 تولي ناقص اكس على 4. نضرب ناقص 2 اكس على 4 يعني ناقص اكس على 2 تولي اكس على 2. ناقص اكس اس 2 على 4 تولي اكس اس 2 على 4. هذه نضربها ناقص اكس على 4 هنا تولي لي اكس اس بيسونس 4. ما نكتبهاش غير هنا. يعني شنو راح ندير؟ نروح نجمع بيناتهم، هذا مع هذا يروح واش تبقى لي؟ قلنا نديروها وفق القوى المتزايده، يعني من اصغر اس وجو طالع. اكس اس 2 على 4 اكس اس 3 على 12. نعاود نكرر العمليه، اكس اس 2 اكس اس 2 على 4 قسمة 2 شنو تعطيني؟ تعطيني هذا، يعني اكس اس 2 على 2. نضرب ونعكس في الاشاره، هنا نضرب تولي اكس اس 2 على اكس اس 2 على 4 تولي ناقص اكس اس 2 على 4. هنايا اكس اس 2 اكس اس 3 على 8 تولي ناقص اكس اس 3 على 8. هنا غادي تعطيني اكس بيسونس 7 ما نكتبوهاش، هاهي نجمع بيناتهم. ناقص واحد كي توحدوا المقامات، ناقص 1 على 24 اكس بيسونس 3 قسمة 2 تولي ناقص 1 على 48 اكس. صاي حبس سي با لا بان تواصلوا، باسكو انا كي غادي ندير هذا قسمه هذا اللي غادي يخرج لكم هنايا، هذاك هو ديفلوبمون ليميتي. دونك سي با لا بان تروح تضربهم، هذه مش كيما خدمتها ديفيزيون اكليديان تاع اللي نديرو في زانتيغرال بي قسمه كيو تعطينا ار والاس نحبسوا مين يكون لو ريست يكون صغير على هذا. لا، ديفيزيون كليديان في الديفلوبمون ليميتي تروح تمشى كي توصل هنا اكس ما ديباسيش اكس بيسونس 3 اي سال بوان فينال. دونك هذا هو ديفلوبمون ليميتي تاعنا سهل. دونك نديرو الزوجه اش قال لي؟ مزيان اف اكس هنا
1 سور اكس او اكس موان 2. عطاني اكس 0 هو 2 والان هو 2. دونك هنايا كي تقول لكم حوس ديفلوبمون ليميتي بريميرمون شوفوا كان فوازيناج. الا كان فوازيناج زيرو دونك غادي تصيبوا غادي يعاونوكم هادو لي ديفلوبمون ليميتي يزيد. الا كان فوازيناج عادل دونك شنو راح ندير؟ نعقلوا على هذا القانون اون بوز تي شونجمون فالي نبغي ندير تي ما نبغيش ندير اكس ماجيسكيل باش دي فوا لي زيتيديون تخلطوا بين اكس ماجيسكيل اكس مينيسكيل دونك باش ما تخل نديروا فارياب تي ولا زاد ولا دونك اكس موان اكس زيرو. ها هو القانون اللي عقلوا كيكون عادل كيكون ما لا نهايه وما لا نهايه في التروازيام فونكسيون. دونك سيتادير تي شايله تي هي اكس ناقص 2 سيتادير اكس راه تي بليس 2. لما اكس ها ولا كان اكس فوازيناج 2 في تي وراه تي راه فوازيناج زيرو غادي نرومبلاسو في لا فونكسيون. هل لا فونكسيون اف لي اكس اف لي اكس يعني خلطوا غير لا فورمول تاعها. دونك اكس هنا رومبلاسو بتي بليس 2 تيبلي بار لا راسين 3 ناقص اكس وزعوا الناقص تولي ناقص تي ناقص 2 ناقص 1 على اكس بو اكس ناقص 2 اكس ناقص 2 هي تي. سيتادير شنو غادي يطيح لكم تي بليس 2 دونك هادي شنو غادي تجي؟ غادي تجيكم 1 موان تي تجيكم 1 موان تي غادي تكتبها 1 بلس اي بيسونس الفا يعني 1 بلس موان تي بيسونس لا راسين هي بيسونس 1 دومي ناقص 1 على اكس بو تي نطلعو الفوق نقولي اكس بو ناقص تي. دونك غادي نابليكو ديفلوبمون ليميتي تاع 1 بلس اي بيسونس الفا هاي لا وديفلوبمون ليميتي تاع اكس بو اي. دونك هذا هو اي في الحالة هذا هو الاي تاعك هو ناقص تي والالفا تاعك هو الان نديري في هذا. وفي هذه الحالة الاي تاعك شكون هو موان تي. هي ابليكوها دونك شنو غادي يقول لكم؟ دونك هنا تي بلس 2 ديفلوبمون ليميتي ها هنا ملاحظ هنا ديفلوبمون ليميتي 1 بلس اي بيسونس الفا. الفا عدد حقيقي غير طبيعي لان اذا كان طبيعي 1 بلس 1 موان تي بيسون او كاري اي تنشرها باش نشر المحدود نكتب هادشي كندير الحدود كيكون طبيعي ما عندها صاي ما عندهاش ديجا راه هو راه نشر راه منشور. دونك كون عدد طبيعي عدد حقيقي غير طبيعي هيا رومبلاسو. دونك رومبلاسو هنايا يولي 1 بلس الفا اللي هي 1 دومي اي شي تاعي اي تاع ديال الحاله ناقص تي نحبسو تاعنا 3 هاي بلس الفا اللي هي 1 دومي ملتيبلي بار الفا ناقص 1 1 دومي ناقص 1 في اي او كاري ناقص تي او كاري على 2 عاملي 2 عاملي هي 2 زيد نمحي هنايا باش نشوفوها زائد الفا في الفا ناقص 1 في الفا ناقص 2 اي أس 3 على 3 عاملي 3 عاملي شايله هي 6 هذا كاع ناقص اكس بو اي نفتح قوس اكس بو اي في بلاصه هذا اكس بو في بلاصه اي نعوضو بناقص تي هذا مكان. دونك يجيكم 1 زائد ناقص تي زائد ناقص تي مربع على 2 عامل اللي هي 2 زائد ناقص تي أس 2 أس 3 على 3 عامل اللي هي 6 بلعوا القوس نحبسو تاعنا نعطو بيسونس. دونك راه عندي تروحو تنشروها تروحو تنشروها دونك اف دي اكس تروحو تنشروها كيما هادي تروحو تبسطو هاد غادي يقول لكم تي بليس 2 في هذا كاع يولي لكم 1 بليس ناقص 1 دومي تي زايد هذا في تي او كاري زايد هذا في تي اس 3 تروحو تنشرو بصح كي تنشرو الا لكم ما ديباسوش تي بيسونس 3 صافي كون تفوتو تي بيسون تجيكم تي بيسون غير ما كان تي بيسونس 4 ولا 5 ولا ما تكتبوش ما ديباسوش تي بيسونس 3 غير ناقص هذا تنشرو ناقص وتروحو تحسبوها كي تحسبوها غادي تكتبوها 1 بلس تي موان 5 سور 4
تي او كاري بلس طول لي تي ما جماعة راني غلط أنا باسكو هنا راني غلط علاش نغلط باسكو هنا قال لي الوغ دو أنا زدت درت حتى اللوغ طلبة دونك هذا سي با لا بان نكتبو هذا سي با لا بان قال لي حبس حتى عند لوغ دو أنا درته لوغ طلبة ها ولا قال لي لوغ دو خلط بين الأولى والزاوية لوغ دو دونك هنا عند لوغ دو ساهل بليس بولي تي او كاري ما ديباسوش تي بيسونس ما ديباسوش تي بيسون او كاري تي او كاري دونك من بعد كي طلعوا تي عاودوا ولوا الفاريي تاعكم الاصلي كوم تي هو اكس ناقص 2 هي صحيح ان سي ان بلي اكس هي 1 بلس اكس ناقص 2 ناقص 5 على 4 اكس ناقص 2 كاري زائد طول لي تي او كاري غلطة زائد طول لي اكس ناقص 2 الكل هذه خلوها كيما ما تقدروش تنشروها تروازين انا غلط انا كنت حاسبها عند لوغ تروا وهي لوغ دو ما نزيدش على روحي تروازين شنو قال لي تروازين troisième fonction f de x est égal à ln x ناقص 1 على x plus 3 1 sur x moins 2 هنا قال لي voisinage l'infini et à l'ordre 3 هكذا ايوا شوفوا يا جماعه قلنا كي تكون فازينا زيرو ابليكي ديريكت ديفلوبمون ليميتي ايزيت سي بو فيها سينيس كونسينيس ولا كانت قسمه ديرو ديفيزيون كليديان ولا كانت عدد اون بوز تي اكس ناقص اكس زيرو اذا كان ما لا نهايه اون بوز تي هي ان سور اكس هي ان سور باش تي يكون اكس ما لا نهايه باش تي تروح للزيرو ستادير اكس شايله نباسو ان سور ان سور تي نباسو في لا فونكسيون دونك اف لي اكس تجيني انا ان سور تي ناقص 1 سور ان سور تي plus 3 لا 1 sur x هي تي موان غادي تولي لكم هذيك واحد المقام كاع تجيكم 1 موان تي بليس 3 تي موان واش نروح نديرو نروح نابليكو ديفلوبمون ليميتي تاع الان ستادير هذا 1 موان تي نكتبه 1 بليس موان تي ستادير نروح نابليكو ها تاعي شكون هو تاعي شكون هو ناقص ابليكو تاع الان يعني دونك اش غادي يجيني قلنا باش ما نغلطش انا نغلط دونك كيما راهي نكتبوها هذه في بلاصه فين نعوضوه بناقص دونك ناقص تي حضروا واحدكم هنا ناقص تي او كاري على 2 الديفلوبمون ليميتي تاع الان ما فيش العامليه زائد ناقص تي أس 3 على 3 صح زائد 3 تي ناقص 6 هنا طول دي أس 3 ما ديباسوش تي دونك غادي تعوضوها غادي تكتبوها تساوي ناقص 6 زائد 2 تي يساوي ناقص تي أس 2 على 2 ناقص تي أس 3 على 3 زائد طول هي تي أس 3 دونك هادي لقيناها شنو هنا هذا هو ديفلوبمون ليميتي يعني واش نولي كوم نولي الفارياب تاعي كوم تي هي ان سور اكس هي تروح تعاود كاع تكتبوها تقدر اف دي اكس هنا هي ناقص اكس هي ناقص 6 بلس 2 ان سور اكس moins 1 sur 2 x au carré
moins 1 sur 3 x cube هكا واحد نيشان بليس طول دي 1 sur x هذا نضربو l'exercice 2. ساهلين غادي غير تاع حسابات لي كالكيل هما اللي شويه يقسموا دونك استعملوا كازيو سيتو في الكود تاع الكوسور وكذا يعني عندكم كازر زائد كاسر وكاع يعني يكون عندكم جمع تاع كوسور ولا طرح جمع ولا طرح تاع كوسور من الافضل تستعمل الكالكولاتريس كازيو سهل عليك الحسابات. ايوا دونك شوف نروح ليكزارسيس 2 exercice solution تاع l'exercice 2 دونك l'exercice 2 شنو هو قلنا عطاونا لا فونكسيون هاي لا فونكسيون اف دي اكس لا فونكسيون اف دي اكس تاعي سي ارك طونجون كان يكتبها تي ا ان ولا كان يكتبها تي جي عطاني هنايا اكس 0 حوسوا على ديفلومون ليميتي تاع هذا اكس 0 هي 0 و ان ايتيغال 3 دونك هنايا عقلوا عليه دونك هنا بغيت تحوسوا الديفلوبمون ليميتي تاع الارك طونجون هي عقلوا عليها كي تبغوا تحوسوا الديفلوبمون ليميتي تاع الارك طونجون ارك سينيس الارك كونسينيس دونك هادو الارك تاع سي اش الارك تاع كونسينيس هيبربوليك الارك تاع سينيس هيبربوليك الارك تاع طونجون هيبربوليك دونك شنو راح ندير نحوسوا على الديفلوبمون ليميتي تاع شنو سي تري ديفيسيل نحوسوا الديفلوبمون ليميتي تاع المشتقه تاعها راني دايرها إذا كانت عندكم اف بريم admis un développement limité voisin à 0 alors que n moins 1 c'est-à-dire هاو لا ديفلوبمون ليميتي نشر المحدود تاعها هو بي لي اكس كتي الحدود زائد طولي اكس بيسونس ان دونك شنو راح ندير alors f admis un développement limité voisin à 0 c'est-à-dire يعني بغيت نحوس ديفلوبمون ليميتي تاع ارك طونجون نروح نشتقها بصح شو كيما هنا كيما باريس بني ارك طونجون نحوسو ارك ديفلوبمون ليميتي تاع ارك طونجون لور 3 دونك شنو نروح ندير نروح نشتقها ونديرها نحوس ديفلوبمون ليميتي الوغ 2 الوغ 2 بعد كي نولي ندير تكامل دونك ديفلوبمون ليميتي اف بريم ديفلوبمون ليميتي فازينا 0 الوغ ان موان 1 دونك كي نديرها لانتيغرال نديرو لانتيغرال تاعها بصح نزيدو بليس اف لي 0 دونك نديرو مثال باش تفهم دونك قلنا بغي نحوسو لهذا الاولى شنو راح ندير trouvons développement limité au voisinage développement limité au voisinage 0 et l'ordre 2 تاع لا فونكسيون اف بريم دي اكس قلنا كي تحوس المشتقه ستاتي غادي تنقص درجه يعني نديرو الوغ 2 باسكو 3 المشتقه تولي لوغ 2 دونك هنا نديكم رابيل تاع المشتقه تاع الارك طونجون en général arc tangent U المشتق تاعها شنو هو U بريم على 1 زائد U U تاعي واحد دونك شنو يولي غنكتب القانون بعدا نتوما إكس مشتقة U بريم على 1 زائد U وكار نحسبوا المشتقة باش نديرو ديفلوبمون ليميتي تاعها ايوا شوفوا يا جماعة دونك نتوما هادي شنو تروح ديرو نتوما روحو في الدار ديروها في الدار دونك تروحو تشتقوها دونك هادي تشتق ديرو مشتق البسط في المقام ناقص مشتق المقام في البسط على المقام او كاري وانا شنو تروح ديرو تروحو توحدو المقامات ديرو البسط في مقلوب المقام المهم بعد الحساب تطبقوها 1 sur 1 plus 2x plus 2x هنا مازال درنا ديفلوبمون ليميتي حوسنا على المشتقة الأولى نحوسو على المشتقة كي حوسنا على المشتقة عاد نحوسو للديفلوبمون ليميتي تاعها وفوازنا 0 الوغ 2 دونك شحال طاحت لي هادي نروح ندير ديفيزيون اكليديان دونك غادي نعطيها لكم مباشرة باسكو راني داير في المثال في ليكزارسيس 1 راني ندير ديتاي comment trouver des divisions euclidiennes. Pour dire une division euclidienne, donc, نحوسو على développement limité تاعها. كي تروح تحوسو développement limité تاعها الوغ 2 المهم غادي تسيبوها تلقوها 1 moins
2x plus 2x au carré. المهم ها المهم نديرو قلنا ديفيزيون باش تعرفوا ديفيزيون euclidienne. طيب ديفيزيون euclidienne كيما نشوفوا كيما اللي درناها في المثال الاول. دونك وهذه هي صاي. دونك هنا لقينا ديفلوبمون ليميتي. دونك هذا هو اللي سميته بي اكس هنا. هذا هو اللي سميته بي اكس. دونك انسي ديفلوبمون ليميتي تاع الاف لي اكس يعني او فازيناج 0 et à l'ordre de 3 شايله هاكا هي اف لي اكس ايتيغال اف لي 0 زائد الانتيغرال تاع 1 موان 2x plus 2x كاري دي اكس بلس نحوسو هنا بلس طول لي اكس. في بلاصه 1 تعوضو بالضرب صافي اف لي 0 تجيكم ارك طونجون 0. ارك طونجون 0 هي 0 سيتادير جو لكم الانتيغرال تاع 1 هو اكس الانتيغرال تاع 2 ناقص 2 اكس او كاري سور 2 سيتادير ناقص اكس او كاري. اكس او كاري هو 2 اكس اس 3 على 3 زائد طول لي اكس زائد طول لي اكس اس 3 زائد طول لي اكس اس 3 وانيش مانيش. دونك صاي هذا السؤال الاول. دونك شنو السؤال الثاني شنو قال لي؟ اون ديدوير لا ليميت لما اكس تندر 0 تاع اف لي اكس سور اكس. سهل اون ديدوير هذا شغل كومون ديتيرميني ديفلوبمون ليميتي كومون ديتيرميني لا ليميت اون تيليزون يعني كالكول لا ليميت اون تيليزون ديفلوبمون ليميت. ثم كتعوضوا اف اكس على اكس تعوضوا ديروا اف اكس على اكس تعوضوا طيحكم 0 على 0 ستادي نحطوا ديفلوبمون ليميتي تاعها ديفلوبمون ليميتي. اش قال لي اون ديدوير x ناقص x au carré plus 2x cube plus 2x cube sur 3 على x. جامي نحسب لا ليميت في عباره مازال خاصها تفصيل. دونك نروحو نسامبليفيو يعني نتزلو تولي لا ليميت مازال معروف تجيني 1 موان x plus 2 تيار x au carré. دونك نروحو ترومبلاسيو بالزيرو ديالكم. هذا نكونو قد انهينا من هذا التمرين تاع ديفلوبمون ليميتي. دونك لا سيونس الجايه ان شاء الله ثاني غادي ندير لكم ديفلوبمون ليميتي ستادير كومون تروفي لي برونش انفيني ولا او بيان لي زيكواسيون اسامبتوت يعني المستقيمات المقاربه بطبيعه الحال اون اوتيليزون لو ديفلوبمون ليميتي. ومع ذا موراش بان ان شاء الله يجي سؤال موراها étudier la position de la position du graphe de la fonction f par rapport à l'asymptote. Et ça, je vais ندير لكم هذاك التمرين عليه التمرين عليه ان شاء الله باذن الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.